لله أسوة حسنة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها. وقد قال عليه الصلاة والسلام كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقد قال عليه الصلاة والسلام عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين وعزوا عليها بالنواجذ. وقد قال عليه الصلاة والسلام من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الصادق الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. یہ کہ دوست محبت سا بیٹھا ہو بلند آوازے سا دل جے محبت سا مدینے جے سائیت درود شریف پڑھو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مجھا محترم دوستو باہرو اے بزرگو ہن دینی اجتماع میں تمام اساں سبھی اللہ سائیں کے راضی کرن جے نیت سان گڈ تھیاں. دعا ہے تشل اللہ سائیں تمام اساں سبنی جی یہ حاضری منظور و مقبول فرمائے. مکھاگ میں موجن کافی بزرگن دوستن عالمن تفصیلی بیانات فرمایا ہیں. اللہ تبارک و تعالی